بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أبناء طلاب الصف الثاني الثانوي. اليوم إن شاء الله بنكمل مراجعة يا جماعة مع بعض الجزء الثاني اللي هو خاص بحساب المثلثات. إن شاء الله هنشتغل بالحاسبة ومن غير الحاسبة يا جماعة. اللي يحب يحل بالحاسبة طبعا، اللي يحب يجيب درجات عالية مش مشكلة، واللي يحب كمان يتعلم عشان خاطر السنة الجاية إن شاء الله التحصيلي وتالتة إن شاء الله الحاجات دي كلها بالنسبة له أساسيات. أول سؤال بيقول لي إذا كان ساين A بتساوي 3/5 أوجد كوزاين A. هنعمل إيه يا جماعة؟ هنا بسرعة هنرسم مثلث بسيط جدا اهو قائم الزاوية، وسمي مثلا زاوية A. الساين بتساوي المقابل على الوتر، أخلي دي يا جماعة 3 مقابل 3 مقابل، والوتر اللي عندك ده هو إيه؟ هو 5. تطلب مني الكوزاين ال A يا جماعة اللي المجاور على الوتر، لازم أجيب الضلع التالت من فيثاغورس. أنت عارف إيه فيثاغورس؟ 3 4 إيه يا جماعة 5. طبعا كلكم حافظين الحكاية دي. إذا الضلع ده 4، يبقى الكوزاين هتساوي 4/5. أول قيمة تان سيتا، التان بتساوي يا شباب المقابل على المجاور. طيب مقابل السيتا يا جماعة، مقابل اللي هو ده 4، مجاورها اللي هو 3، يبقى 4/3. السؤال الثالث، أوجد قياس زاوية A لأقرب درجة. ال A يا جماعة عندك تبحث عندك زاوية A موجود عندك إيه؟ معلوم المقابل معلوم المجاور، تمام؟ إذا هستعمل التان، أقول هنا تان ال A أو تان الزاوية A مثلا بتساوي المقابل اللي هو 25 على المجاور اللي هو 29. طب مطلوب مني زاوية A يا جماعة، مش تان A، ده مطلوب A بس. ال A بتساوي الدالة العكسية يا جماعة، تان ماينس 1 25 على 29. طبعا دي زاوية ليست خاصة، لازم استعمل حاسبة هنا يا جماعة، لابد من استعمال الحاسبة. نقول له هنا شيفت تان 25 على 29 يساوي 40.7 يا جماعة، 40.76%. وقال لي الأقرب درجة، قال لي الأقرب درجة المفروض 40.76%. أقرب ليه؟ يدينا بالتقريب كام؟ 41 يا جماعة. قال لي الأقرب إيه؟ درجة. طيب حول يا جماعة إلى الراديان. لما يجي لي مثلا زاوية زي كده 75، أحولها إلى راديان يا جماعة. أضرب في كام؟ أضرب في واي على 180. تمام كده. هنا هختصر مثلا على 5 فيها 15، على 5 فيها 36. أما أقسم كام مرة على 3 وعلى 3 يا جماعة، ده بتساوي كام في الآخر؟ بتساوي 5 باي على 12. طب لو طلب مني العكس، حول إلى درجات، هضرب في قلوب ده يا جماعة، مقلوب اللي هو 180 على باي. تمام كده. نشوف عاملة ازاي. بقول لك إيه، حول 3 باي على 4 إلى درجات. 3 باي على 4 اضرب في 180 على باي. تلاحظ عندك الباي تروح مع الباي. 180 على 4 فيها 45، 45 في 3 ب135. أي الزوايا تشترك مع الزاوية 95 في ضلع الانتهاء. عارفين يا جماعة لما يكون عندك مثلا زاوية وتكون زي كده، لو لفينا لفة كاملة 360 تيجي نفس الإيه؟ نفس ضلع الانتهاء. برضه لو حذفنا برضه 360 نفس الشيء، لو مشينا عكس بالسالب برضه نفس الشيء. هنا هطرح 360 من الرقم ده، هيتبقى لي 200 وكام؟ 230 يا جماعة. السؤال التالي، أي الزوايا التالية، أي الدوال المثلثية قيمتها صفر؟ أيهم يا جماعة قيمتها صفر؟ طبعا ممكن تستعمل حاسبة على طول مرة واحدة تجيبها على طول معاك. تمام كده. الحاسبة بقول إيه يا جماعة؟ نقول مثلا نجرب حلها برضه من غير حاسبة، نفس الشيء بدون حاسبة. أول واحدة نقول لي تان باي على 2. طبعا باي على 2 يا جماعة دي نفسها كام؟ 90. ممكن أقول لكم لا، تان 90 على طول. ده لا غلط، ايرور. طب ساين 180 يا جماعة، ساين 180 اداني كام؟ اداني صفر. اختار هي الإجابة الصحيحة. طبعا انتوا عارفين في حاجة اسمها الزوايا الرباعية يا جماعة، الرباعية أو المحورية. أنا أسميها المحورية، هي اسمها الرباعية. إن هنا يا جماعة كده مثلا ده
النقطة 1 وصفر، وهنا 0 وواحد، وهنا إيه -1 وصفر، 0 وسالب 1. والأولى قلنا كوزين والتانية ساين يا جماعة. يعني دي مثلا دي ساين 180، كوزين 180 بسالب 1، وهكذا ساين 90 بواحد، وهكذا يا جماعة. ممكن بتساعدك برضو إن أنت عارف إن ساين 180 بكام؟ بيديني صفر. كده بعد كده أوجد القيمة الدقيقة يا جماعة 240. طبعا دي هجيلك إن شاء الله في السنة الجاية في التحصيل بإذن الله، ومنهج تالتة نفس السؤال نصا كده وبدون حاسبة يا جماعة. هي بالحاسبة هنجيبها هتطيب معانا على طول، من غير حاسبة نعمل إيه؟ هنعمل كده يا شباب. دي موجودة في الربع التالت هنا، إن طبعا دي 180 يا جماعة في التالت زي كده بالظبط يا جماعة. هجيب لها الزاوية المرجعية ليها يا جماعة. الزاوية المرجعية لها بكام؟ اللي هي المحصورة بين ضلع الانتهاء ومحور إكس. الزاوية دي يا جماعة دي اسمها مرجعية. طب 180 يا جماعة دي كلها كام؟ 240. اطرحهم من بعض هيدينا 60 درجة. يبقى دي أقول له هي نفسها بتساوي ساين 60، ولكن بشرط الربع التالت الساين موجبة ولا سالبة؟ احنا عارفين طبعا الاستيك يا جماعة هو يعني التي في التالت موجبة والباقي كله سالب، إذا أنا هحط نص سالب يا شباب. طب ازاي جبت خيط التي من غير حاسبة؟ عارفين طبعا مثلث 30 60 اهو، دي 30 ودي 60، 1 2 كسر 3. هنحفظ بس الحاجات دي يا جماعة، دي أساسيات. ساين 60 بالسالب المقابل على الوتر، يبقى جذر على 2 يا جماعة. الحل عندك بسالب جذر 3 على 2. ليه قلنا سالب يا جماعة؟ إنها في الربع التالت الساين سالبة. تمام كده، استعمل تاني حل. مقياس الزاوية المرجعية زاوية 150. المرجعية يا جماعة ب 150. اتفقنا المرجعية هي المرجعية المحصورة بين ضلع الانتهاء 150. هنا في الربع يا جماعة دي كده 150 ومحور إكس أهي. الزاوية دي يا جماعة مطلوبة مرجعية، كل دي 180 طرح 150 يدينا 30، يبقى الحل عندك ب 30 يا جماعة. الزاوية المرجعية مرة تانية هي الزاوية المحصورة بين ضلع الانتهاء للزاوية أيا كان شكلها عامل ازاي مع محور إكس، مش شرط الموجب أو السالب. أوجد مساحة المثلث الذي فيه يا جماعة إيه؟ طبعا الحرف الكابيتال بيكون زاوية والحرف السمول بيكون ضلع يا جماعة. يبقى المثلث يا جماعة حاول نرسم مثلث كده سريعا، مثلا أي مثلث. مش مثلث يا حضرات. أنا كنت رسمته بإيدي أحسن. ما علينا. هذا يا جماعة مثلث أهو، نسميه A B C. طبعا طلع A الزاوية A قابلها طلع اسمه يا جماعة سمول، وB قابلها B سمول، C قابلها C سمول زي كده. هو قال لي هنا يا جماعة إيه؟ الزاوية C 15، دي كده 15 يا جماعة. الضلع اللي هو A ب12 ده 12، والضلع B اللي هو ده يا جماعة ب15. ارسم صح تشتغل صح. طب المساحة بتساوي يا شباب؟ المساحة بتساوي نص الضلع الأولاني في الضلع التاني في ساين الزاوية. واضح يا جماعة كده؟ يبقى نص الضلع الأول ضرب الضلع التاني في الزاوية المحصورة بينهم يا جماعة، ساين الزاوية المحصورة بينهم. برضه تجيب بالحسب وتشتغل. نص 12 طبعا بكام؟ ب6، يبقى 6 في 15 في ساين الزاوية 15. الكلام ده يا جماعة طبعا نقربه أقرب أهو 23 وكام؟ و3 بالتقريب. الحل عندك نختار 23 و3، أما قربناها يا شباب. طيب بيقول لي السؤال اللي بعده، أي صيغة نفس الفكرة بالظبط يعني يا جماعة، أي صيغة يمكن تستخدم في إيجاد مساحة المثلث؟ الحالة الأولى نص AC ساين AC يا جماعة ما ينفعش ده خالص يا جماعة، لازم يكون إيه، خلي بالك الضلع مثلا هنا الزاوية دي C، يبقى ده هي B وده هي A، لازم مختلفين. يبقى نص B في ال A ساين C مثلا. طب هنا نص B C ساين A تنفع،
البي سي مختلف عن ايه يا جماعة؟ دي تنفع ايه؟ ده الصح. طبعا لها أكتر من صيغة بس واحدة. ممكن تقول له نص البي سي ساين الاي، أو نص اي بي ساين السي، نص من تاني لسه أنا هنا ساين البي، يبقى هنا يا جماعة اي سي، وهكذا يا شباب. يبقى إن شاء الله سهل وبسيط جدا. سؤال 12. في المثلث ABC إذا كان جاب لي يا جماعة زاويتين وضلع، طلب مني قيمة سي. خلي بالك كده معايا، نحاول نرسمها برضه، نرسم مثلث كده شكل كروكي، مش لازم بالظبط يعني. نسمي دي ايه يا جماعة؟ مثلا ب42، يبقى الضلع ده اسمه ايه؟ 12. نسمي دي بي، يبقى الضلع ده بي، مجهولين الاتنين. نسمي دي سي كابيتال، يبقى دي سي سمول. طبعا سي كابيتال بتساوي 56. سي سمول يا جماعة مطلوبة، دي مطلوب. طب هنعمل ايه هنا؟ هستعمل قانون الجيب، اللي بيقول لك يا جماعة ايه قانون الجيب؟ بيقول لي ساين الزاوية، ساين مثلا ساين 56 عن طريق المقابل لها اللي هو اسمه سي، يساوي ساين الزاوية التانية المعرفة يا جماعة اللي هي 42 على مين؟ ده المقابل لها اللي هو 12. وضرب وتبديل يا جماعة أجيب الحل، يعني أقول له كده سي بتساوي، اضرب ده في ده واسمع على ده يا جماعة، يبقى 12 ساين 56 مقسوم على ساين 42، أو دخلها كلها زي ما هي كده بالحسبة بالظبط، وعايز أحل الحل برضه صحيح. تمام كده. هنحاول يا جماعة نستعمل الحسبة نشوف. هنقول له هنا إيه؟ 12 ساين 56 وقف الأقواس، ده كل ده يا جماعة مقسوم على مين؟ على ساين 42 يساوي 14.8، أو بالتقريب 14.9. هو قال لي هنا أقرب درجة ولا حاجة؟ لأ، يجيب بس 14.9 الأخيرة أهي معانا، خلاص الحل صح. يبقى الحل رقم دي. السؤال اللي بعده بيقول لي 13 أوجد قيمة بي يا جماعة لأقرب درجة. هنا حدد لي أقرب درجة، لازم أقرب الأقرب عدد صحيح. البي يا جماعة هجيبها ازاي؟ برضه ممكن استعمل قانون الجيب. معلوم عندي زاوية ار 90 والمقابل لها معلوم، صح؟ مطلوب البي الزاوية، معلوم الضلع المقابل لها. هعرف اقول له كده يا جماعة ساين البي المقابل لها اللي هو 12 بتساوي ساين 90 على المقابل لها اللي هو 13 يا جماعة، 13 اهو. تمام كده. هقول له هنا ساين بي بتساوي، اضرب في بعض واقسم عليها يا جماعة، يبقى 12 ساين 90، طبعا ساين 90 بواحد على 13 يا جماعة، على 13. هتقول له كده هون، نرجع 12 ساين 90، لو انت عارفها خلاص، ده لما مقسوم على 13. بدين الكلام ده يا جماعة. طبعا انا مش عايز الكلام ده، انا عايز ايه؟ الزاوية نفسها بكام، يعني عايز اجيب شيفت ساين. يعني في خطوة ممكن نعملها من الاول خالص، معلش انا هرجع من الاول خالص كده. هقول له في الاول يا جماعة قبل ده كله ايه؟ هقول له اهو شيفت ساين، واطلع بره خالص واقفل القوس، واقول له يساوي. طلع معانا الزاوية يا جماعة كام؟ 67.3. قال لي أقرب درجة يبقى 67 بس. أنا هنا بعمل إيه يا جماعة تاني؟ معلش أنا بقول له هنا البي بتساوي ساين ماينس 1 اللي هي شيفت ساين يعني يا جماعة، ونفتح قوس كبير كده، اكتب الكلام ده كله جوه تاني، 12 ساين 90 على 13.
طلع الحل عندك ب67. لحد ما هي جاب بالظبط يجيلك الحل صح إن شاء الله معاك. السؤال التاني يا جماعة بيقول لك في مثلث ABC أوجد قيمة A، وجاب لي معلومات زي كده. هروح أرسم برضه مثلث كده يا جماعة، حد الزوايا مش لازم يكون قائم ولا حاجة. ال A عندك ب35، الضلع يقابلها A. ال B أهي مجهولة، يقابلها الضلع B. ال C يا جماعة هنا زاوية C، يقابلها C عندك ب6. ال B بتساوي 2. طيب طلب مني إيه؟ أوجد إيه يا جماعة؟ ده أوجد إيه؟ عشان أطبق قانون يا جماعة طبعا خلي بالك، قانون الجيب محتاج عندك قانون الجيب معلوم زاوية وضلع مقابل ليها. هنا زاوية معلومة ضلع مجهول، مجهولة وضلع معلوم. هنا ده مجهولة وضلع معلوم. هنا مقدرش أستعمل أبدا إيه؟ قانون الجيب، أستعمل قانون جيب التمام. أنت تستعمل يا جماعة قانون جيب التمام إذا معلومة عندي أضلاع فقط، أو زاوية وضلعين. بس مش أي ضلعين يا جماعة، لازم الزاوية تكون محصورة بين ضلعين. واضح كده؟ لكن لو عندك زاوية وضلع مقابل ليها يبقى استعمل قانون الجيب. طيب هقوله هنا يا جماعة ال A تربيع بتساوي، طبعا قانون الجيب بيقول لك إيه والتاني بيقول لك إيه؟ B تربيع زائد ال C تربيع ناقص 2 في ال B في ال C كوزين الزاوية اللي هي يا جماعة كام؟ الزاوية اللي هي مثلا مقابلة لها C، ده إيه؟ يبقى زاوية إيه؟ زاوية إيه؟ طيب نطبق كده كمان يلا. يبقى ال A تربيع بتساوي كام؟ ال B تربيع اللي هي 36 زائد قصدي السي تربيع معلش، والتانية 4 مربعها ناقص 2 في 1000 2 ب4 في 6 ب24، 24 كوزين كام؟ 35. هي زاوية ايه يا جماعة؟ طبعا دي موجودة ايه تربيع، ممكن أعمل في الأول خالص الجذر وخلاص، أقول لها دي ايه فقط وأجي أكتب هنا يا جماعة الجذر، وكلامك يبقى صح برضه. اعمل في الحسبة كده الكلام ده كله نشوف. هنقول له يا جماعة هنا طبعا 36 زائد 40 زائد 4 ب40، نقول له كده 40 تحت الجذر، تحت الجذر مرة واحدة 40 ناقص 24 كوزين 35، نقفل يا جماعة القوس، بتساوي 4.5 يا جماعة. ممكن نهي الحل أهو 4.5 اللي هي رقم دي. السؤال اللي بعد كده بيقول لك أي مثلث مما يأتي يمكن أن يبدأ بحله بقانون إيه؟ جيب التمام. اتفقنا يا جماعة كلمة جيب التمام إمتى جيب التمام؟ إذا معلوم عندك أضلاع فقط، أضلاع، أو معلوم عندك ضلعان وزاوية محصورة فقط. استعمل هنا كلمة قانون إيه؟ جيب التمام. طب مثلا يا جماعة هنا قال لي إيه؟ ال A وجاب لي زاوية C والضلع B، يعني كده يا جماعة هو ال A معلومة والC معلومة والضلع B، طبعا ده A يبقى ده A يا جماعة، ده C يبقى ده C يبقى B أهو B ب3. هل ده يا جماعة أضلاع فقط أو زاوية وضلعين بينهم زاوية محصورة؟ لأ طبعا مينفعش. طب هنا مثلا ال A 30 زاوية وال A برضه بتساوي 5، طالما جاب لك ضلع وزاوية جيب بس يا جماعة، مش جيب التمام، ضلع وزاوية معلومة هي خلاص ده الجيب. نيجي اللي بعده يا جماعة تلاقي عندك معلوم إيه؟ أضلاع فقط. ال A 13 والB يا جماعة 24 والC 24 أضلاع فقط، أستعمل جيب التمام ولا مغمض. كلام جميل. إذا كان النقطة يا جماعة دي تقع على دائرة الوحدة أوجد ساين. لما يقول لك يا جماعة كلمة دائرة الوحدة وأنت مغمض، الأولى كوزين والتانية ساين، يعني الساين ستة بتساوي يا جماعة بتساوي 40 على 41، دي اللي هي الساين. طب نفس السؤال تاني، تقع بره يا جماعة دائرة الوحدة أوجد الكوزين، هي الأولى يا جماعة كوزين أهي -4 على 5.
ده لما يقول لي إيه يا جماعة إيه في السؤال تمر بدائرة الوحدة إن عندك الأر بتساوي 1. هنا بقول لحد طول الدورة يا جماعة. طول الدورة طبعا عبارة عن طول الدورة لامدا، المسافة بين قمتين أو قاعين. دي يا جماعة المسافة دي قمة وقمة وقاع وقاع. هنا مثلا 6 وهنا 2، أقول له 6 ناقص 2 ب4. أو هنا دي 8 وهنا 4، 8 ناقص 4 برضه بتساوي كام يا جماعة؟ بتساوي 4. يبقى اتفقنا كده إن طول الدورة لامدا هو المسافة بين قمتين أو قاعين. حدد طول الدورة يا جماعة. هنا طبعا عارفين، هقول لك معلومة مهمة جدا، الساين والكوزاين ومقلوباتها الدورة لها بتساوي 360 درجة. ده بالنسبة لمين يا جماعة؟ بالنسبة للساين والكوزاين والمقلوبات. طب بالنسبة يا جماعة للتان، التان مقلوبها اللي هو الكوتان كمان، لا 180 درجة. فهنا قال لي طول الدورة يا جماعة دي أعمل إيه؟ أقسم 360 على الرقم ده على 50. 360 أقسمها على 2 على 5، طبعا يطلع فوق 360 على 2 ضرب إيه يا جماعة؟ 5. خلاص كده. طبعا تختصر دي مع دي فيها 180. 5 في 18 ب90 يا جماعة، يبقى نحط 900. أوجد طول الدورة نفس الكلام برضه يا جماعة، بس الكوزاين هي نفس الشيء 360 برضه. أقول 360 اسمت الضلع بيه يا جماعة القيمة دي، اسمت 5 على 2. هتساوي 360 زي ما هي ضرب 2 اسمت كام؟ 5. تمام. اختصر كده دي مع دي. على 5 فيها 36 فيها 72، معلش 72 اضرب في 2 يدينا 144. طب هنا يا جماعة أوجد طول الدورة، بس جايب لي التان، خلي بالك التان هقول له إيه؟ هقول له 180 على تلتين، يعني 180 ضرب 3 على 2. طبعا دي مع دي يا جماعة فيها 90. 90 في 3 ب200 وكام؟ و70. أختار 270. بيقول لي هنا في اللي بعده حل المعادلة y بتساوي ساين ماينس 1 جذر على 2 يا جماعة. أقدر أحلها من غير بالحسبة، ممكن من غير الحسبة خالص يا جماعة. الأول بالحسبة نشوف. عايز أقول له ساين ماينس 1، أقول له شيفت ساين البسط يا جماعة عندك جذر 3 وأقسمه طبعا على إيه؟ على 2. نقفل الأقواس هتساوي ب60. دي يا جماعة دي لك 60. طب دي من غير بالحسبة. طب بدون الحسبة نعمل إيه؟ هترسم المثلث 30 60 أهو، يعني هي المذكور فيها 2 و3 وواحد، قصدي يا جماعة هنا 1 وهنا 2 وهنا جذر 3، هنا 30 60. صح يا شباب؟ إيه الزاوية اللي ساينها بيساوي جذر 3 على 2 مقابل على الوتر؟ هي 60. يبقى أقول له واي بتساوي يا جماعة كام؟ 60. أوجد قيمة تان ماينس 1 نص. دي مش محتاجة لا حاسبة ولا محتاجة غير حاسبة يا جماعة. لما تلاقي تان ماينس 1 بيروحوا مع بعض، يبقى لك مين؟ النص فقط. الحل بيساوي نص. كان بالمثل طبعا أي حاجة تانية ممكن تقول مثلا ساين ماينس 1 مثلا، ساين ماينس 1 ربع مثلا كده، هتساوي ربع على طول يا جماعة، زي كده ربع. اكتب المعادلة يا جماعة دي على صورة دالة عكسية. العكسية واي بتساوي ساين واي بتساوي اكس. العكسية يا جماعة لها ايه؟ واي بتساوي ساين ماينس 1 اكس. الساين تساوي ايه؟ طبعا بتساوي المقابل على الوتر. طب المجاور يا جماعة على المقابل، المجاور على المقابل اللي هي الكوتان. تحفظها كويس ان التان بتساوي مقابل على مجاور، يبقى مقلوبها اللي هو الكوتان بتساوي المجاور على مين؟ على المقابل. شكل المقابل يا جماعة تكون السيك سيتا. هي السيك مقلوب الكوزاين. طب الكوزاين بتساوي المجاور على الوتر، يبقى السيك بتساوي الوتر على المجاور. طب يا جماعة فين سيتا؟ سيتا اهي.
الوتر مجهول وده معلوم. طبعا فيثاغورس يا جماعة عندك دي 6 8، إذا دي كام؟ فيثاغورس بتساوي 10. قلنا الوتر على المجاور يا جماعة 6، اختصرها اقسم على 2 على 2 يديني 5 على مين؟ على 3. طبعا واحد على العصاية اللي مقلوب الساين يا جماعة، مقلوب الساين اللي هي بتساوي ايه؟ كوسيك. كوتان 30 اجيبها ازاي يا جماعة ديت؟ في الحاسبة عندك في ساين كوزين تان، مفيش كوتان يا جماعة عندك خالص. نعمل ايه؟ اكتب في الحاسبة 1 على تان 30. تان 30 هيدينا يا جماعة طبعا على طول كام؟ جذر كام؟ جذر 3. دي في الحاسبة. لو حبيت حلها بدون حسبة يا جماعة برضو بنفس المثلث اللي هو 30 60. 30 هنا وهنا 60، هنا 1 2 جذر 3. احفظها كويس جدا، ده أهم حاجة. الكوتان بيساوي يا شباب، بتساوي المجاور على المقابل. فإيه هو يا جماعة بالنسبة لها المجاور على المقابل؟ 30. طيب المجاور لا جذر 3 على 1، يعني بيصور في الآخر جذر 3. اختار جذر 3. اللي بعد كده بيقول لي 3 باي على 2 بالراديان، عايزها كام يا جماعة بدرجات؟ 3 باي على 2. 3 باي على 2 اضرب في 180 على باي. طب ليه مش العكس يا جماعة؟ خلي بالك لازم دي تروح مع دي، عشان تروح مع بعض لازم يبقى تحت. طيب هتساوي، أما أختصر دي مع دي فيها 90 في 2 3 في 200 وإيه و70. أوجد طول القوس يا جماعة. طبعا في فرق كبير جدا بين كلمة طول القوس وقياس القوس. قياس القوس هو بيساوي زي مركزية مقابلة له، بيساوي زي مركزية. إنما الطول كأني بقيسها يعمل مسطرة، إني أصدي كده من هنا ومن هنا فردتها وبقيسها بالمسطرة كام سنتي أو كام متر. تمام كده. طب طول القوس بيساوي إيه؟ بيساوي اللي هو الإس بتساوي الآر سيتا، بشرط الآر نص القطر وسيتا تكون الزاوية بس بالراديان. هقول له يا جماعة هنا الإس هتساوي الآر عندك 27 والسيتا 10 باي على 9. اختصر دي مع دي فيها 3 يا جماعة، يبقى 30 باي 30 3.14. عشان نختصر الوقت بس سريعا تقول له 30 ضرب باي اللي هي شيفت اكس 10. اس دي يا جماعة 94.2، يبقى 94 بس 94.2. جايلك كل شبه بعض، اختار يا جماعة هي فعلا دي. يبقى الحل عندك 94 وكام و2. الإجابات كلها قريبة من بعضها. شفت الكلام؟ خمسة باي على 6 يا جماعة بس للكوسيك. كوسيك 5 باي على 6 أحسبها إزاي؟ الكوسيك هي مقلوب مين؟ الكوسيك مقلوب الساين. أعرف أقول له كده 1 على ساين 5 باي على 6. لو هستعمل حاسبة خلي بالك أنا عندي الزاوية بالراديان، لازم أحول الحاسبة إلى راديان. لو سبتها ديجري هيبقى غلط عندك يا جماعة، الحل هيكون غلط، هيجي شيء مختلف خالص. نشوف كده مع بعض. أنا هحلها معاكم وهي زي ما هي بالدرجات ونشوف هيطلع معايا إيه وأنا هحولها بعد كده. يلا يا جماعة هقوله هنا هاتلي 1 على ساين 5 باي على 6. هنقفل يا جماعة الرسم ونشوف هيطلع لنا إيه. خلي بالك كده 21.8 9 من 10 يا جماعة، مفيش ولا إجابة صح، خلي بالك أهو. فلازم أحول الحاسبة الأول. طب أحولها إزاي؟ أقول له هنا شيفت مود. طبعا دي جري رقم 3 4 دي راديان يا جماعة، راديان. أحولها راديان أدوس 4 زي ما هي بالظبط كده وأدوس يساوي. طلع الحل ب2 يا جماعة. إجابة فعلا 2 موجودة عندك أهي، 2 موجودة. واضح كده يا شباب؟ يبقى خلي بالي لو هشتغل على الراديان زاوية فيها باي لازم أحولها راديان بشيفت مود، والعكس. إذا كان درع الانتهاء للزاوية المرسومة في ورقة القياس يمر بنقطة يا جماعة دي، فإن تان سيتا بتساوي كام؟ طبعا التان يا جماعة بتساوي كام؟ التان سيتا بتساوي بشكل عام بتساوي الساين على كوزاين على كوزاين، أو بتساوي واي على إكس. أعرف أقول له بتساوي كده أهو سالب 4 على سالب 3 بدون ما أرسم
بدون رسم، طالما كان حل صح فعلا. 4 على كام؟ على 3. حبيت ترسم ارسم، بس مفيش داعي هنا الرسم. لو محتاج اجيب ساين او كوزين هحتاج الوتر، فلازم ارسم. لكن التان اقسم بس الواي على اكس فقط. إذا كانت عند انتهاء الزاوية السيدة يا جماعة بمر فرع قياسي بدايرة الوحدة، برضه يعني عادها تاني دايرة الوحدة. طالما ذكر دايرة الوحدة يبقى عندي إيه؟ يبقى الأولى كوزين والتانية ساين. طلب الكوزين يا جماعة هي الأولى 3/5. 3/5 ديري. أول قيمة 6 ساين 30 ساين 60، إما بالحاسبة أو تضربها نفسك كده يا جماعة كلها مرة واحدة. المثلث ده أهو 30 60 يحلها لك كلها. دي 30 وده 60. 1 2 جذر 3. يلا يبقى بيساوي 6 ساين 30 المقابل على مين؟ على الوتر، يعني نص. طيب ساين 60 يا جماعة المقابل بالنسبة لها أهو جذر 3 على الوتر. دي مع دي فيها 3 يا شباب. يبقى الحل في الآخر بيساوي إيه؟ 3 جذر 3 على 2. تمام كده؟ يعني مستعمل حاسبة براحتك. السؤال يا جماعة اللي بعده بيقول لك ساين 45 بس تربيع زي كوسين تربيع 45 يا جماعة. دي قاعدة تاخدها إن شاء الله السنة الجاية، أول قاعدة قبلك السنة الجاية في المثلثات. بيقول لك ساين تربيع سيتا زائد كوزين تربيع سيتا بتساوي 1 يا جماعة. 1. طيب افرض الناس القانون ده عامل إيه؟ جاب له هنا زاوية أهي، أجرب. تروح جايب الحاسبة وتجرب فيها على طول. هتقول له هنا مثلا، عايزين نمسح الكلام ده. يلا نقول مثلا كده يا جماعة، نفتح قوس أهو جوه ساين 45 واقفل القوس، واقفل القوس تاني مربع، زائد نفتح قوس تاني الكوزين 45 برضه يا جماعة، نقفل القوس ده القوس التاني وربع يساوي 1. لو انت مش فاكر القانون خالص طبق في الحسب. الدالة يا جماعة واي بتساوي ساين 2 سيتا طول الدورة لها كام؟ اتفقنا قلنا الساين والكوزين يا جماعة مقلوباتها 360. أول 360 قسمة 2 اللي هي الرقم ده هيديني كام؟ 180. طب هنا يا جماعة بقول لي الساعة كام؟ فين الساعة؟ الساعة هي ارتفاع القمة أو انخفاض القاع. خلي بالك لازم يكون بالإيه؟ بالموجب. مفيش قمة عندك، مفيش يا جماعة عندك ساعة ولا طول ضرب الساعة طول في الآخر. فالقمة هنا على عندي إيه؟ عندي 5. أختار 5 يا جماعة. أختار 5. بقول لي أرك ساين. كلمة يا جماعة أرك خلي بالك اللي هي نفسها ساين ماينس 1، هي نفسها كده ساين ماينس 1 جذر 2 على 2. طبعا أنت عارف دي مني بيها يا معلم، دي زاويتها 45 في الربع الأول. بس قال لي هنا في شرط أهو، قال لي محصورة بين 0 وباي، يعني من هنا لحد هنا يا جماعة. هو ده معانا صح؟ الربع الأول والربع التاني. طب الربع الأول يا جماعة طلعت ب45، الربع التاني كام؟ أجيب لها الزاوية المرجعية. لما تبقى يا جماعة 45 مرجعية أهي، 45 الباقي كام؟ الباقي 180 ناقص 45 اللي هو 135. طب هل هي موجبة ولا سالبة؟ برضه موجبة، لأن السين في الربع التاني إيه؟ موجبة يا شباب. أختار 45 مع 135. أسئلة منوعة كده. إذا كان سيتا يا جماعة بتساوي كام سؤال؟ طبعا ده ناقص، أول سؤال ناقص معلش. المفروض يكون إيه هنا؟ 70 مثلا يا جماعة، 70. فتقول له غلط أو صح على حسب. السؤال هنا ناقص معلش في إيه؟ سيبك منه خالص. السؤال اللي بعده بيقول لك رقم 2. طبعا يا جماعة السؤال ده عشان لو احنا سيبناه ومحدش يقول لك احنا طنشنا وخلاص. الزاوية يا جماعة سالب 110 جاية ماشية كده سالب 110. سالب 90 اهي كده سالب 110 يا جماعة تقريبا لحد كده سالب 110. اللي بالنسبة يا جماعة زاوية مرجعية بالنسبة لها الباقي ده، الباقي اللي هو سالب 70. سالب 70 تمام كده. إذا كان سين تيتا بتساوي تلتين فإن سيتا بتساوي الكلام ده يا جماعة. نعمل إيه؟ هنا هتطبق في الحسبة على طول.
تقول في الحسبة هتجيب مثلا ساين الزاوية شوف بكام أو العكس براحتك انت. ممكن أقول له كده ساين 41 مثلا، ساين 41 وتمانية من عشرة. لو جاب لي تلتين يبقى إجابة صحيحة. طبعا يا جماعة رقم إيه؟ رقم بالسالب كمان مينفعش، غلط، الإجابة غلط. طول الدورة يا جماعة هنا 5 تان 2 6 بتساوي 180. طبعا ده غلط. ليه يا جماعة غلط؟ إن الدورة بالنسبة للتان 180 لما أقسمها على 2 يديني 90. إذا كان سين تيتا بتساوي الكلام ده يا جماعة فإن قياس زاوية ستة بتساوي 65. هنعمل بالحسبة نفس الكلام بالحسبة. هقول له هنا إيه؟ عايز يا جماعة أجيب السيتا، أقول له شيفت شيفت ساين، شيفت ساين، واكتب دي يا جماعة 0.422 يساوي. طبعا أنا عندي زاوية صعب بالراديان، خلي بالك بالراديان لازم أحولها، محولهاش من الأول. أقول له شيفت مود واختار إيه 3 يا جماعة ديجري 3 يساوي 24.9 أو 25. هو قال لك هنا 65 يا جماعة، يبقى إجابة إيه؟ إجابة خاطئة. إذا كان قطر الدائرة 9 سنتي، طول القوس الذي يقابله المركز يا جماعة 60 إلى أقرب جزء من 10 هو 4.7. طول القوس يا جماعة. إذا عندك دايرة نص قطرها أو قطرها 9 يبقى نص قطرها كام؟ نص قطرها 4.5، صح كده؟ قال لك يا جماعة عامل زاوية ولتكن الزاوية ده أهي 60، القوس هيبقى طوله كام ده؟ أقول له هنا الإس بتساوي ار سيتا، ار اللي هو 4.5 نص القطر. سيتا يا جماعة بالإيه؟ أحولها طبعا بالراديان. طبعا 60 هي نفسها باي على 3، باي على 3 يا جماعة. اضرب في الحسبة الكلام ده كده وشوف 4.5 باي على 3، 4.5 باي اهي يا جماعة شيفت كده مقسوم على مين؟ على 3 بتساوي اس دي ب4.7. هو قال لي هنا كده يا جماعة 4.7. إجابة صح، إجابة صحيحة. يبقى دي يا جماعة هو احتمال صح. طول الدورة يا جماعة هنا بيساوي باي. طول الدورة بيساوي إيه؟ مسافة بين قمتين أو قاعين من هنا لهنا أو من الصفر بس يا جماعة أهو من الصفر لحد دي باي ناقص صفر بباي. إجابة صحيحة. أول كام دالة المثلثية يا جماعة كلها 6. في الاختبار إن شاء الله هيجيلك يطلب منك حاجتين بس، بالكتير حاجتين يا جماعة أو حاجة واحدة. هنا بنحل كله بشكل عام. طيب يا جماعة قال لي الدالة المثلثية لمين؟ للزاوية سيتا أهي. طبعا الضلع ده معلوم وده معلوم يا جماعة، لازم أجيب الضلع التالت كمان. أجيبه منين؟ من فيثاغورس. 17 15. أجيب يا جماعة التالت إزاي؟ اللي هو نفسه الجذر التربيعي أربع 17 وأربع مين يا جماعة؟ 15 تربيع. يلا نعمل حسب كده ونشوف. أقول له الجذر 17 تربيع طرح 15 تربيع يا جماعة بتساوي في الآخر كام؟ يبقى ده يا جماعة يساوي 8. تمام كده. نجيب كل اللي احنا عايزينه دلوقتي خلاص. هقول له مثلا ايه؟ ساين سيتا المقابل على الوتر يبقى 8 على 17. بالمرة نجيب الكوسيك مقلوبها يا جماعة. كوسيك سيتا بيساوي 17 على 8. طب الكوزاين المجاور 15 على الوتر مقلوبها اللي هو سيك سيتا 17 على 15. طب التاني يا جماعة تان سيتا المقابل على المجاور يبقى 8 على 15. والكوتان مقلوبها اللي هو 15 على كام؟ على 8 يا جماعة المجاور على الوتر. تمام كده يا شباب. نشوف اللي بعده. أول طول القوس يا شباب. طول القوس عارفين إن هو الإس بتساوي زي ما قلنا من شوية، الإس بتساوي الآر سيتا. لازم تكون بالإيه؟ بالراديان. يعني هتساوي الآر ب4 وسيتا 2 باي على 3 يا جماعة. 4 في 8 على 3 يا جماعة. نقول هنا إيه؟ 8 باي على 3. 8 بالحسبة أهو عندك 8 باي على 3.
بتساوي، أقول له اس تي كمان 8.8 شباب، 8.8 أو 93%. معلش، بتساوي 8.37% يا شباب. قال لي قربها لأقرب جزء من 10 اللي هو ده، يدي ده 1 بتساوي بالتقريب 8.4. طبعا وحدة الطول. السؤال الثالث، أوجد قيم الدالة المثلثية الستة برضه يا شباب مرتبطة قياسي إذا كان الانتهاء أمر بالنقطة دي. هضطر يا جماعة هنا أرسم، خلي الرسم هنا كده مثلا أعتقد 1 2 3 1 2 3. إيه يا جماعة، سالب 3 وواحد، سالب من هنا من إكس، واحد من واي هنا كده، نوصلهم ببعض. يعني دي يا جماعة 1 ودي سالب 3. أجيب دي من فيثاغورس برضه نفس الشيء، الجذر التربيعي ربع 3 ب9 وربع الواحد بواحد يدينا كام؟ جذر 8 اللي هو نفسه 2 جذر 2. يا جماعة 2. أنا هنا طرحت، أنا غلطت يا جماعة معلش، أنا غلطت. المفروض دي تجمع، طلع لي القايمة أروح أجيب الوتر، يبقى لازم إيه أجمع، يديني جذر 10. أنا آسف، يلا من لا يسر. يلا يبقى يا جماعة جذر كام؟ جذر 10. خليها زي ما هي كده، جذر 10. واضح؟ براحتك بقى، جت اللي أنت عايزه. سيتا خلي بالك، سيتا أهي ودي سالب، خلي بالك. أقول مثلا ساين سيتا المقابل اللي هو 1 على وتر اللي هو كام؟ جذر 10. اعمل انطاق مقام، يبقى جذر 10 على جذر 10 يا جماعة، هيديني جذر 10 على 10. لما أجيب المقلوب يا جماعة اللي هو الكوسيك سيتا بالمرة، اقلب دي متقلبش التانية عشان دي بس هو جذر 10 على طول. طيب لما أجيب الكوزاين سيتا المجاور اللي هو سالب 3 على الوتر اللي هو جذر 10، انطق مقام برضه، يبقى سالب 3 جذر 10 على كام؟ على 10. لما نجيب يا جماعة طبعا دي الكوزاين، لما نجيب مقلوبها اللي هو سيك سيتا، اقلب دي هتساوي جذر 10 على 3 يا جماعة، حط سالب بره هنا. طيب حابين نجيب مثلا تان سيتا المقابل على المجاور أو 1 على 3. طيب مقلوبها يا جماعة كوتان بسالب 3 بس على 1. كده بقت سهلة إن شاء الله، بسيطة جدا. السؤال اللي بعد كده، متمسحش ليه؟ حدد طول الدورة يا جماعة المسافة بشكل مقابل. طبعا فعلا طول الدورة عبارة عن إيه؟ المسافة بين قمتين أو قاعين، من هنا هنا يا جماعة، هنا مثلا 10 وهنا 5، قلنا 10 ناقص 5، دي اللامدا يا جماعة بتساوي الكلام ده، اللامدا بتساوي 5. أوجد الساعة وطول الدورة يا جماعة. الساعة الرقم ده وبناء يقول بالموجب بس، أقول له كده الساعة 6. طول الدورة اللي هي لامدا يا جماعة، لامدا بتساوي دي الكوسيك مقلوب الساين، طول الدورة كام؟ 360. 360 قسمة 2 هيدينا 108. أوجد قيمة 2 سين الكلام ده يا جماعة، مقرب أقرب جزء من 100. تعملها في الحاسبة على طول مرة واحدة كده كان الحل. أقول له 2 ساين ماينس شيفت ساين يا جماعة، شيفت ساين 4 على 5 وفي الأقواس يساوي 106 و26%. خلي بالك أهو 106 و26% يا جماعة. أقرب جزء من المال هو من 6 طبعا، بعدها في صفر، لا صح زي ما هي كده بس عشان زي ما هي كده فقط. استعمل دالة مثلثية لإيجاد قيمة إيه؟ قيمة إكس لأقرب جزء من 10. أعمل إيه يا شباب؟ بالنسبة لإكس يا جماعة زاوية دي إكس، من معلوم بالنسبة لها؟ ده المجاور والمقابل صح؟ أستعمل التان، أقول له هنا تان إكس
بتساوي المقابل على المجاور. طبعا محتاج إكس بس، يبقى إكس بتساوي إيه؟ تان ماينس 1. 15 على 8 يا جماعة اللي هي بالحسبة تجيلك على طول شيفت تان. يبقى عندك هنا هقول له هاتها بس الجنب، شيفت تان 15 على 8 61 وكام؟ و927. 61 927 يا جماعة. طبعا فاكر جزء المئة اللي هو ده هتساوي بالتقريب يا جماعة هي زي ما هي دلتا واحد يبقى كام؟ 93. ولا هنا جزء من 10؟ معلش جزء من 10 هي دي بس، جزء بس. احنا السؤال اللي قبل كده الباقي يا شباب. بيقول لي أوجد زاوية بقياس موجب وأخرى بقياس سالب مشتركين في جمع انتهاء للزوايا الآتية يا جماعة 130 مثلا. أقول له هنا المكان معلش ضيق، زاوية بقياس موجب 130 زائد 360 هيديني 200 100 وكام يا جماعة و60. طب زاوية بقياس سالب برضه 130 يا جماعة طرح 360. غلط هنا ولا إيه؟ 360 دي غلط. على 30 و60 90 يبقى عندك 400 يا جماعة دي و90. هنا الطرح هيطلع بالسالب صح؟ هذا صفر. 6 ناقص 3 يا جماعة زي ما هي، 3 ناقص 1 ب2 سالب 230. طب لو هي يا جماعة زاوية أصلا سالب 200 هقول له برضه الموجب سالب 200 زائد 360 هيديني 100 وإيه و60. دي الموجب. السالب سالب 200 ناقص 360 هيديني سالب 560. إذا كان ضلع الانتهاء يا جماعة يمر بالنقطة دي أوجد كل من سين وكوزين يا جماعة. طالما قال لي دايرة الوحدة أقول له هنا إيه؟ كوزين سيتا بالأولى هي نص ساين سيتا التانية اللي هي جذر 3 على 2 بس عشان. طب أوجد الساعة وطول الدورة يا جماعة. دي كوزين دورتها 360 أقول له الأول الساعة عشان بس أخلص منها 4. طول الدورة هي اللمبة يا جماعة 360 اسم التلاتة طبعا هيدينا 120. طيب هنا يا جماعة هنا الساعة هي في الأول 3 ولمبة طول الدورة بتساوي كام؟ كل مرة 360 اسمة 5 ب2 وكام؟ و70. أول قياس الزاوية بدرجات يا جماعة والراديان في كل الميات بالراديان والدرجات. وزي ما نسوان سالب نص يا شباب. ممكن تعمل في الحاسبة وتريح دماغك على طول سريعا تقول له هنا شيفت كوزين سالب نص. هو تقول له ده نص عادي ده نص برضه تمام. طلعت بكام؟ 120 يا جماعة. طبعا 120 أقول له 120 دي تبقى يا جماعة بالدرجات وأحولها بالمرة يا جماعة. أقول له 120 ضرب باي على 180. اختصر صفر مع صفر واقسم برضه على 6 فيها 2 على 6 فيها كام؟ 3 يعني بتساوي يا جماعة 2 باي على 3 بالراديان. تمام كده دي بالراديان. أول قيمة يا جماعة ساين تان ماينس 1 3 على 8. ممكن تحلها في الحاسبة وحقق معاك قيمة جميلة جدا. وبرضه ممكن تحلها بدون حاسبة يا جماعة بشكل جميل جدا هقولك عليه دلوقتي حالا. الأول نجرب بالحاسبة سريعا كده. هتقول له هنا يا جماعة إيه؟ هتقول له ساين وداخل الزاوية اكتب له إيه؟ أقول له شيفت تان ماينس 1
3 على 8. 3 على 8. الأقواس يا جماعة أي قوس اتفتح لازم يتقفل تاني، خلي بالك. قوس الزاوية التامة مثلا ده في قوس تاني كمان لازم أقفله، أقفل القوس مرة تانية. يساوي طلع بقى يا جماعة زاوية عندك ب95%. طبعا الحل عندك أهو، هلا أقرب جزء من 100 أقول له 35%. واضحة كده يا شباب؟ ده حل. طب في حل تاني؟ في أسمي ده كله اللي جوه القوس يا جماعة، أسميها مثلا ألفا مثلا. أقول له كده الألفا بتساوي تان ماينس 1 3 على 8. وأجيب بيها العكس، أدخل تان للطرفين يا جماعة، أدخل هنا تان وهنا تان. تمام كده؟ أصبحت تان ألفا 3 على 8. وأروح راسم مثلث ألفا مثلا هنا يا جماعة. التان بتساوي المقابل على مين؟ على المجاور، صح؟ 8. وأجيب دي من فيثاغورس، أربع وأربع وأجيب الزاوية دي من فيثاغورس. تمام كده؟ هتبقى الجذر التربيعي. فات التربيع بالحسبة نقول له إزاي؟ 8 اللي هي 64 يعني، تحت الجذر 64 زائد 9 بجذر 73 يا جماعة. جذر 73. تمام. واضح كده؟ طلب مني إيه؟ ساين الكلام ده يا جماعة. ساين بتساوي إيه؟ الساين بتساوي المقابل على الوتر. يبقى أقول له ساين ألفا هي نفسها يا جماعة برضه ساين تان ماينس 1 2 على 3 أو 3 على 8 معلش. كلها بتساوي كام؟ 3 على جذر 73. تجيبها كده تحطها في حسبة تجيب رقم 10، حولها لرقم إيه؟ 10. تقول له 3 مقسومة على جذر 3 وإيه؟ و7. طلع نفس الحل بالظبط. تمام كده؟ نفس الحل. إذا كان سين ثيتا بتساوي الكلام ده يا شباب، فإن قياس ثيتا بتساوي كام بالدرجات؟ طبعا ده سؤال متنوع. هقول له هنا شيفت ساين. شيفت ساين، نحط السالب نتيجة السالب، يتزاوي في الربع كام؟ إما الربع التالت أو الرابع. 35% يساوي كام؟ سالب 20.4. يبقى الحالة عندك سالب 20 يا جماعة ونص هي دي. خلي بالك. إذا كانت ستة بتساوي 1.8 فإن ستة بتساوي كام؟ نفس الشيء برضه نجيبها بالعكس. أقول له شيفت تان. شيفت تان 1.8 بتساوي 60.9. 60.9 عبارة 50. ترتيب العناصر يا جماعة ليس مهم في التباديل، طبعا غلط. ترتيب العناصر مهم جدا يا جماعة في التباديل. مضروب العدد صفر هو صفر؟ لا طبعا. الصفر هو كام؟ هو 1. الاحتمال المشروط هو احتمال وقوع حادثة معينة إذا علم وقوع حادثة أخرى، صح. تكون الحادثتان متنافيتان إذا كان حدوثهم ممكن في الوقت نفسه. طبعا ده غلط يا جماعة. ممكن إزاي؟ على حسب عدد زوجي أو عدد فردي. ينفع؟ لا مينفعش. احتمال وقوع حدثين مستقلتين معا يساوي مجموع حدثين. طبعا يا جماعة غلط. ليه غلط؟ اللي بيساوي في الضرب مش مجموع. الشكل المقابل إكس بتساوي 5. دي يا جماعة إكس بتساوي 5، صح. ليه؟ الضلع المقابل زي 30 بيساوي نصف طول الوتر. إجابة صحيحة. الزاوية المركعية تلك الزاوية التي أحد أضلاعها الضلع النهائي والضلع الآخر إيه؟ محور إكس. إجابة صحيحة. إذا كان يا جماعة تان ستة بسالب 2 والقوسين بتساوي 1 على جذر 5 فالضلع الانتهائي للزاوية ستة يقع في الربع الأول. طبعا دي إجابة خطأ. ليه خطأ يا جماعة؟ الربع الأول خلي بالك التان بتكون موجب والساين موجب والقوسين كله موجب يا جماعة، فزي يقول لك تان بتساوي سالب 2. إذا هو إيه؟ خطأ يا شباب. دي خطأ. لو كان قالك مثلا في الربع الثاني كان ممكن نصدق. تستخدم قانون الجيب إذا علمنا طول ضلعين وقياس الزاوية مقابلة لأحدهما. طبعا ده إجابة صحيحة. الزاوية 60 يا جماعة تشترك في ده كام؟ 420 في ضلع الانتهاء. والله نشوف، نحذف من 360 ونشوف. 360 يا جماعة من دي ونشوف. يلا هذا 0. 12 ناقص 6 ب6.
دي راح على دي كمان 60 كمان، إذا الإجابة صحيحة. باقي شيء ولا خلاص؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.